مرحبا بكم الناس الكل في قناتكم اخبار من النت. في خبر عاجل: ضبط محمد بن سالم على مستوى الحدود التونسيه الليبيه. علمنا انه وحدات الابحاث والتفتيش للحرس الوطني قامت بضبط وزير الفلاحه السابق والقيادي المستقيل من حركه النهضه محمد بن سالم بصدد محاوله اجتياز الحدود التونسيه الليبيه بحوزه مبلغ مالي هام، وتم اتخاذ الاجراءات القانونيه في شأنه. نعرفوا مليح يعني اللي جات بطاقة متاع إيداع لمحمد بن سالم، لكنه هرب يعني في الفترة هذه في النهارين هذم، وسمعنا برشا أخبار وأنه خرج الوطن. محمد بن سالم في النهارين هذا كان متخبي في مكان ما، لكن اليوم العشية قرر اجتياز الحدود التونسية الليبية والهروب إلى ليبيا، ومن بعد ليبيا أكيد يمكن إلى دولة أخرى، لكن تم ضبطه في الحدود ومعاه مبلغ مالية مهم. كما قلنا في الأخبار متاعنا اليوم خبر عاجل: ضبط القيادي السابق في حركة النهضة والوزير كذلك محمد بن سالم على مستوى الحدود التونسية الليبية.